السلام عليكم. فيديو جديد اللي سقسى على الاسعار تاع الكباش تاع ولاد جلال. ما بقاش العيد بزاف. واش بقات لك سلعه محمد؟ السلام عليكم. بقات لي واحد 30 خروف. خروف الله يبارك كاع فني. راني كيما قال لك درنا les prix من الاولين، les prix ملاح. هاي فايته 400 ان شاء الله بعناها تعموا عليها ان شاء الله يعيدوا بالصحة والهنا. بقيت بسومه واحدة انت؟ ما بسومه واحدة، ما هبط ما طلع من النهار الاول هبط انا عندي. الله يبارك. سلعه première première. شوفوا راه مخبينها ماشي تاع برا، هاي داخل دارنا. الله يبارك. تبعتوا منا بعد تبعت. الله يبارك. شوف هاي السلعة toujours سلعه ولاد جلال. كيما هذا شحال دار محمد؟ هذا دار 62. الله يبارك ما شاء الله. اللي موراه 65، اللي وراه 60. الله يبارك الله يبارك. هذه هذو راه مجزوزين الصوف ما كاينش. لو كان كاين الصوف والو. الله يبارك. انا ماشي عوادين نسوق، هذا رزق ربي على كل حال ورزقنا كاع، وماذا بيا كاع نعيدوا الجزائريين ان شاء الله. الله يبارك. محمد هذا شحال دار؟ هذا يبان ما شاء الله. هذاك دار 68. هاي لك اسعار ان شاء الله تكون في المتناول. على بالنا باللي الحالة راهي شوية صعيبة، شوية القدرة الشرائية ناقصه. يعطيك الصحة. على الناس شوية الحالة مزيره. كي راحت العصابة كلشي راح معاه، راح الخير معاهم. كي راح بوتفليقه دا الخير معاه. واش راه؟ يعطيك الصحة. مازال جاي الخير، مازال جاي الخير ان شاء الله. ان شاء الله toujours نشوفوا في القديم ان شاء الله. سلعه ما شاء الله. شحال مازال لك من خروف هكذا؟ بقات لي واحد 30 بان لي هكذا 40 حتى 40 هكذا ما شاء الله. كاين سلعه اللي من هنا الله يبارك عليك. هاي هذيك كاع تباعت. الله يبارك. ما بقاش بزاف. اليوم 3 ياك 3 رانا le 5 juillet. يعطيك الصحة. عندنا 4 jours 4 jours 3 jours. البلاصة toujours في حليميه مقابل supérette كلش باطل. مرحبا بالجميع. والرقم محمد كيفاش قلت لي الرقم؟ 06 56 57 13 66. الله يبارك. يعطيكم الصحة ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.